عالسلامة، شنو أحوالكم؟ كيفاش تعدى نهاركم؟ الفيديو متاع اليوم فيديو فافوري، يلا ليتس جو. عليها حكيت لكم عليها قبل، سيري اسمها الدائرة. ياسر تحفونا، سي اون سيري دو كريم. دونك في كل حلقة عندكم ان كريم والمفتش واللي بوليسيين اللي معاه باش يحاولوا يفهموا شكون المجرم ويشدوا المجرم. دونك سيري ياسر تحفونا، هبطوا حلقات جدد، ننصحكم باش تمشيو تتفرجوا فيها. Ölümle yüz yüze olmaya alışırız ama işte. Tanıştırayım. Şinasi Başkomiser. Eski başkomiser. Tek fotoğraf, 3 kadın, 3'ü de ölü. السيري الثانية اللي باش نحكي لكم عليها أنا تعجبني برشا. بون أي أختي تقول لي سيري من كدا، على خاطر في كل حلقة فما شوية نكدوا فما بكي، مي أنا عجبتني ياسر السيري وحسيت الفكرة أوريجينال شوية. دونك سيري اسمها مريم، الممثلة ياسر محلاها، الحكاية ياسر محلاها، الميزون سين ياسر محلاها، ننصحكم باش تمشيو تتفرجوا فيها. Ben şanslı olmadım. Ama seninle karşılaştığımızda dedim ki galiba bu sefer hayat bana da gülüyor. Ne güzel kandırmışsın beni. السيري الثالثة اللي باش نحكيكم عليه سيغتينمون راكم تعرفوا الممثلة، عملت سيري فالحة اللي هي ياسر معروفة. سيري تدور أحداثها في حي شعبي، الحكاية ياسر مزيانة، تمثيل ياسر مزيان، فما شوية ضحك مع شوية ضمار مع شوية دراما، حتجيبوا ننصحكم باش تمشيو تتفرجوا فيها. اخر سيري باش نحكيكم عليها سيري ياسر عجبتني. الجزء الاول هبط وفي تفرجيه الكل، وهبطوا حلقات من الجزء الثاني، دايما قاعدين يهبطوا في حلقات من الجزء الثاني، وتو نحط لكم لي ليان تاع الستريمينغ اون بار دانفورماسيون خاطر نتفرج اون ستريمينغ. سيري اسمها عروس اسطنبول، ياسر عجبتني. الاحداث تدور في عائله ارستقراطيه شويه، والعروس اسطنبول هي انسانه عاديه معناها على باس كانت فنانه. بغيف ننصحكم باش تمشيو تتفرجوا فيها، ياسر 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 مزيانه. Esma Hanım, ben buradayım. Siz öyle kafanızı çevirdiğiniz zaman ya da gözünüzü kırptığınız zaman ben bir yere gitmiyorum. Burada duruyorum. ياسر ياسر عجبني، سي ان كود كور، وننصحكم باش تمشيو تتفرجوا فيه. الفيلم اسمه لو شاتو دو فير، انسبيري دو في ريال. Rich city folk live in fancy apartments, but their air is so polluted they can't even see the stars. We'd have to be out of our minds to trade places with any of them. بون مالوغوزمون المره هذه ما فماش كتاب باش نحكي لكم عليه على خاطر جي دو مال ليغ الجديده هذه. باغ كونطخ فما دوز ابليكاسيون. لابليكاسيون الاولانيه اذا كان عندكم ايفون وتحبوا تعديو تصور من البيسي للايفون سون باسي باغ ايتونز، دونك عندكم لابليكاسيون اير ترانسفير. نحط لكم لو ليان دو لا فيديو توتو اون بار دانفورماسيون كيفاش تنجموا تستعملوا لابليكاسيون هذه. الحكايه سهله على الاخر، جوست فوز انستالي لابليكاسيون على تليفونكم، فما ان يو ار ال اسيزير على البيسي نتاعكم، من بعد فو غليسي لي فوتو على اليو ار ال هذاك اي فو ريكوبيري لي فوتو على l'application, vous les téléchargez ou c'est tout. هكاك عندكم تصاور اللي حاجتكم بهم، تصاور les vidéos، tous les documents زاده تنجموا تعديوهم من البيسي للتليفون نتاعكم. الابليكاسيون الثانيه اللي باش نحكيكم عليها ابليكاسيون نتاع موزيكا، على خاطر اي ديما تسالوني على الموزيكا وجي لامبرسيون اللي نتوب ما عادش تخدم كيما العاده قبل. دونك اكتشفت ابليكاسيون تنجموا تسمعوا موزيكا غراتويتمون على التليفون نتاعكم. الابليكاسيون اسمها نت تونر. دونك الابليكاسيون تنجموا تستعملوها باش تسمعوا الراديو، الا تستعملوها بور تيليشارجي دو لا ميوزيك على الابليكاسيون وتسمعوا الموزيكا نتاعكم كان عندكم كونيكسيون، والا ما عندكمش كونيكسيون جو لا ريكوموند 100%. اول ادريس باش نحكيكم عليه هي بينيفيت برو بار. تعرفوا لي انا حوايج ديما نعملهم في بيليز عند بيوتي كوين لي انديان في غار دو نور. المره هذه جي ريسو ان كوبون ان كادو من عند سيفورا على خاطر سيتي مون انيفرسير. فرانشمون جو لو ريكوموند 100%. وعينيكم غامضه، سيرت اغلى شويه من اغلى من لي انديان خاطر لي انديان سا كوت 7 اورو alors que le bénéfice global ça coûte 22 euros. Mais franchement كي باش تعملوها مره في الشهر ياسر طياره. البنايه تلهي بيك على الاخر، ليبيلاسيون نظيفه على الاخر، يستعملوا السير ومن بعد شعرات تنحيهم بالملقاط. تنصحك تقولك اذا كان عندك فراغات كيفاش تعبيهم alors que les indiens c'est un travail à la chaîne. تنجموا تعملوا ريزيرفاسيون sur le site Sephora en ligne. انا اللي مشيت له c'était Sephora centre commercial Italie 2 et je recommande à 100%. الادريس الثانيه باش نحكيكم عليها ادريس ماكله، جربتها برشا مرات، جربت الحلو والمالح عندهم et je recommande à 100%. كان تحبوا لي كريب، كان تحبوا لي غوفر، امشيو لا كريم دو باريس.
le Grand Boulevard. C'est une très bonne adresse d'ailleurs. Loulou, merci beaucoup à la khater, c'était ta recommandation. Les crêpes yeserbnen, les gaufres yeserbnen, la petite salade نتاعهم yeserbnina, le poulet et la viande hachée حليل غاديكا. bref مشيو عينيكم غامضه. اول parfum باش نحكيكم عليه هو لو بارفان روز كوتور من اليساب اللي يعجبني برشا برشا برشا. الباكاجينغ ياسر مزيان، كان تحبوا اون اودور فلورال، فما ريحه لا فلور دورانجي، فما ريحه لا روز، جو ريكوموند سو بارفان. البارفان الثاني باش نحكيكم عليه هو لا في بيل دو شي لانكوم. ريحته ماهيش فلورال كيما روز كوتور، باغ كونتر ريحته قويه، دونك يسوفي باش تحطوا شويه ويشد برشا، دونك جو لو ريكوموند. كوم على l'huile micellaire démaquillante من لا gamme Pure Calmine من عند Yves Rocher. l'huile هذه ياسر تحفونه pour se démaquiller، تنحي المكياج، تنحي الوتر بروف، ما تحرقش العينين. انا قلت لكم في الفلوج اللي انا نستعمل معاها لو جيل نيتويون بور كالمين. باغ كونتر لو جيل نيتويون ماهوش طياره برشا، ما ينظفش برشا، دونك جو ريكوموند بلوتو الصابونه هذه لو سافون مونتاني دو شي مادوس ناتور، tout en sachant لي مادوس ناتور تنجموا تلقاوها في تونس و تبعت لي برودوي زاده لبرا. نحط لكم لو لين دو لا باج فيسبوك ان بار دانفورماسيون. صابونه ياسر تحفونه لي بو ميكس اغراس. نقعدوا مع ايف روشي برشا تسالوا فيا على اون بون كريم هيدراتونت للمديده هذه الخريف شتي. دونك انا المديده هذه استعملت لا كريم هيدراتونت ايف روشي دو لا ميم غام اللي هي بور كالمين واللي نستعملها في الليل وفي النهار. اي فرانشمون الي تري هيدراتونت، الي هيدرات بيان لا بو. الوجه في ساعه يشربها، وجهي ما يزيدش في وسط النهار، باغ كونتر نحسو بيان هيدراتي. البرودوي هذا كون جو لي روشو من الاول قلت حكيتو فيه زعما il est vraiment concentré ويعمل لكم 40 douches. Franchement le produit ياسر il tient sa promesse. il suffit باش تحطوا شويه جيل دوش باش تستعملوه على بدنكم الكل. الريحه اللي عجبتني انا هي لا مونك كورياندر، تحسوا ريحه المونك اكثر من الكورياندر، جو لو ريكوموند. في المكياج عندي دو برودوي باش نحكيكم عليهم. اول برودوي هي الباليت هذه من عند كيكو، جي لا نيميرو 02. سي اون باليت افيك دي كولور نيود، دونك انا جادور لي كولور نيود. لي باليت نيود يظهروا لي ياسر براتيك وياسر تنجموا تستعملوهم pour les maquillages de tous les jours et le maquillage نتاع الليل. الحاجه الباهيه اللي عندكم des couleurs mat, des fards mat وعندكم des couleurs satinées. la pigmentation ياسر تحفونه. la palette est un peu poudreuse اما بون يتعدى معناها، surtout اللي يسومها ماهوش غالي. وعندكم un petit miroir هوني، نحط لكم لو لين ان بار دانفورماسيون. ان توكا استعملتها برشا مرات واستعملتها المكياج نتاع اليوم اي جو لا ريكوموند. اخر برودوي باش نحكيكم عليه هو اون نوفوتي في لي روج سون ترانسفير سيفورا. تعرفوني جادور لي روج سون ترانسفير سيفورا، نستعمل فيهم عندي برشا، جو لي ريكوموند 100%. ما يشيحوش الشفايف، يشدوا نهار كامل. لا بيغمونطاسيون ياسر تحفونه، ماهمش غاليين. il coûte 11 euros normalement 11 euros. alors malheureusement ما يتباعوش في تونس، لا مارك سيفورا ما تتباعش في تونس. اما كان عندكم حد البرا وصيوها على روج سون ترانسفير سيفورا، والا كان تلقاو دي باج فيسبوك يجيبوا دي برودوي من برا وصيوهم على لي روج سون ترانسفير سيفورا. لا نوفوتي اللي ملي وصلتني وانا نحط فيها ونعاود نحط فيها ونعاود اي جو لادور. اي دايوغ جو لا بورت اجوردي. كل مره تلقاو تصويره سور انستغرام تسالوني عن ريفيرونس. سي لو نيميرو 17 ياسر طياله. الكولور غامقه شويه دونك بارفيت بور لا سيزون اوتون ايفر. Et voilà, c'était tout pour cette vidéo. J'espère que cette vidéo عجبتكم. كالعادة احكيوا لي على les favoris نتاعكم en commentaire. et نبوسكم برشا، نقولكم نتقابلوا في الفيديو الجاية ان شاء الله. باي باي، بسلامة. We were making love by Wednesday, and on Thursday and Friday and Saturday we chilled on Sunday. I met this girl on Monday.